ديالو، لان الامور خطيرة جدا وخاصنا نفهموها فين غادي. اولا او عوده على بدء تحية نضالية من داخل التنسيقيه الوطنية لاسباب الفرعية والتعاقد، ومن داخل الوحدة الميدانية، التنسيق الميداني، التنسيقيه الموحدة، بلا شعارات الاسئلة رجاء، لانه غياخذ الوقت. ملي نعيا غادي نخليكم ديروا الشعار. مجدا وخلودا للشهداء ديال الشعب المغربي، عبد الله حجيري وباقي الشهداء الحقيقيين اللي كيدافعوا عن المطالب ديال الجماهير الشعبية. تحية والحرية لكل المعتقلين السياسيين في هذه البلاد هذه، ومنهم استاذ اللي هو جلول اللي مخبوط سنوات طويلة ديال الحبس، راه كيعرفوه كاع المواطنين والمواطنات في هذه البلاد. كنحيي الامهات والاباء اللي حضروا اليوم مع الابناء ديالهم باش يدافعوا على الحق ديالهم في التمدرس، وهذا من حقكم. غير باش نعرفوا واحد المسالة، مثلا نهضر على راسي، انا راه ولد دوار جديد، راه كاين فيكم العيال كاين دوار جديد. انا راه لعبت في الافريقية، لعبت في الواد ديال الافريقية، انا قريت في هذوك المدارس كيقراو فيها وليداتكم. ما جايش من شي بلاصة غتقولوا راه الاستاذ عنده الفلوس، راه الاستاذ كذا، راه الاستاذ ما حاش المعاناة ديالنا. انا راه عندي ام واب، تا انا وهاد الاساتذة والاستاذات كاملين راه عندهم وليدات كيقراو في المدرسة العمومية، راه عندنا خوت كيقراو في المدرسة العمومية. راه حنا تفرض علينا اننا نخرجوا على حقنا وحق وليداتكم. انا نسول العيالات، علاش بغيتي ولدك يقرا؟ المخيره فيكم انا غتقول لي بغيت ولدي باش يولي موظف غدا، بمعنى ولدك مشروع كاين احسن منا. ما كاينش، اسمح لي لالا، ما كاينش شي واحد اللي كيبغي الخير للاخر من غير الام والاب لوليداتو، والاستاذ طبعا لانه كيقري راه مع ضميره غيدخل القسم غيقول هاد الدري ما خصوش يضيع. ولاد الشعب وبنات الشعب، الامهات والاباء ديالنا راه غيخرجوا في التلفازه وغيقولوا الاساتذة شبعوا خبز وراه زدناهم وراه ما واش قروا وليداتكم، وراه غير فركتها معكم ديك 5000 درهم، فركتها معكم دروك. لكن شحال ندير في بنكرير؟ 40000. استاذ فقير ولد اسكافي ولا ولد واحد كيبيع ال détail عنده 6 نفوس في الدار، مو وباه وخواتاتو وخوتو، غيتزوج شي بنت الناس غيمشي يكري ب 40000، شحال غيعطي مو وباه؟ شحال بقات ليه؟ وراه غاش اللابه ديال العيالات دايرة 30000. اش بغا يشري؟ غيشري قال متعلق هو الورق. ولكن غندوز معكم النقاش دروك. هاد عباد الله هذا اليوم اللي كتقولوا ودي مصلحة التلميذ والتلاميذ، وكيقولوا لكم اودي هاد المصلحة ديال المتعلم يتحمل المسؤولية ديال الاستاذ، بقوات تقارير ديال الدولة نفسها كتقول لك اودي راه عندنا مستوى متدني في التعليم، بقوة التقارير ديال المنظمات العالمية كتقول لك نحتل الرتب الدنيا في التعليم. مرحبا، باش غنقادوا التعليم؟ باش غنقادوا التعليم بغا يجيبوا لك واحد النظام ودايرين انظمة كثيرة. نسول العيالات، كتمشيو كتخلصوا شي رسوم ديال التسجيل في الاول ديال السنة، كاين ولا لا؟ ها الخمسة صافي صافي. في الانظمة ديالهم كيقول لك اودي الزامية توجيه التعليم تحول 15 سنة، مورا 15 سنة اش غيديروا الدراري؟ الشارع. وانا غادي نشرح لكم شي امور دابا. حنا مثلا جاو في 2016 هاد البلاد السعيدة الزوينة اللي كتفكر مزيان، احسن بلاد في العالم، واللي كتجبد 100 مليار والمليار ديال الدرهم في الزلزال وتجبد من الجيب. هاد العيالات اللي كاينين في الدرب، شي وحده فيكم مرضات وبغيت كوتيزيو معاها، بغيت ديروا دار وراجلك خدام ب 40000، شحال غتدوري مع صاحبك؟ عطيها واحد 100 درهم ولا 50 درهم، هادشي اللي كاين وما توصلش. ودابا شوفي ديري جبد 100 مليار من جيبو، شحال عندو ديال الفلوس ومنين جابها؟ هاد النقطة هادي غندوزوها دروك، غندوزو هاد النظام الجديد، هاد النظام الحقيقة المرة اللي كاينة الأساتذة هو ربحنا ليه ما يزيد عن 3 سنوات أو 4 سنوات ديال النقاش ديالو ديال نظام خارج الوظيفة العمومية. ولا غيدوخوا عليكم وغيقول لكم اودي راه المراجع اللي تبنى عليها هذا النظام الأساسي راه فيها الظهير 150 وفيها مجموع القوانين اللي كتأثر الوظيفة العمومية.